هلا عم بصب لي اللحم بالبرقوق بالمشمش، صح؟ ايوه. يا عين يا عين، شوف شوف شوف. هلا مش wow. اكل مغربي ما بتعرفوا، حلو مالح حامض، هيك الطعمات كلها كلها تجي بجد. بس طالع بالحوت، صح؟ لا، بالدجاج. بالدجاج، عفوا عفوا. إيه. غلط مني. السحرية شو اسمه؟ كسكس. كانت عجيبة، يعني أنا أول مرة بدوق هيك شيء، يعني ما دقته من قبل أبدا. أول مرة والله، wow. عيني. العافية. جينا على الفقرة الثانية، طبعا المغرب طلع عندهم فقرات. هاي الفقرة شو؟ هاي الفقرة بعد الفطور. لما نخلص الفطور نلم الطاولة ويجي ناكل شيء حلو مع الشاي. wow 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 wow. عن جد؟ الحمد لله انه ما ضل فقرات بعد هاي، بعد هاي لازم واحد في بقى بس سحور بس. عاد هلا سمعنا خلص صار السحور، يعني بين ما تعبوا الافطار هذا صار الساعة 11 11 12 تشرب شغله سحور. عن جد شكرا كثير كثير كثير. بدي اتشكر جميع اهل المغرب على هالاكلات الطيبة اللي عندهم، بدي اتشكر نوفل على العزيمة هاي بالذات والله، وبدي اقول لك شكرا كثير كثير كثير. والله تشرف فيك. وبدي انا اراء الناس واراء اهل المغرب بالطبخات يلي عمل لي اياها، شو رايكم فيها؟ ان شاء الله. تحياتي لكم، شكرا.